يمين من شمالي فلا تدري يمين من شمالي فنأخذ من رسول مؤسسة باكستان. بارك الله فيكم بدنا جديدة وننفق لنا من شمالي فلا تدري يمين من شمال مقصرين جعلكم على القوة دايم والثبات ألف شكر فين تمضي يمين من شمالي فلا تدري يمين من شمالي فنأخذ من رسول مؤسسة باكستان. بارك الله فيكم بدنا جديدة وننفق لنا من شمالي فلا تدري يمين من شمال مقصرين جعلكم على القوة دايم والثبات ألف شكر فين تمضي يمين من شمالي فلا تدري يمين من شمالي فنأخذ من رسول مؤسسة باكستان. بارك الله فيكم بدنا جديدة وننفق لنا من شمالي فلا تدري يمين من شمال مقصرين جعلكم على القوة دايم والثبات ألف شكر فين